أشوفك مهي. بس قال الأربع فنزلنا الكفاية وكان واقع أني أنت بيتي وقت تعمل قصيدة أول واحدة بعنوان سرام. ما نزل مطر لم يصب به عين وطموحي بك فضلت به دون الخطر. ما طلبت عرش كسر ولا مقيت ولا أعلنت مطالبي في ثورة، كما أني أعترف بأن وجودك لكوني الخالق يا إلهية القدرة. عيناك سمائي يداك ردائي يا حدي بين البسمة والعبرة. تلومين وتثورين ترفضين وتقبلين وتسألين، تسألين عن الصراط هو خط بينهما، تسألين عن الثالوث هو أدنى هناك من تبط محراضي، والقمح جسدك والبحر لونهما عيناك شيطان عذابي. تبتسمين وتغولين تشتهين وترتكبين وتتراجعين. اضربي الليل بعرض القمر، اقلب الدنيا من ميل الى ميل، اقتربي امشط شعث غربتك فيطل الغيم في وجهي. قد سكبت الصحراء في جسدي، أين زيادك تعدو من حد الورد إلى العنق؟ كيف تنتشقين الهاجس دون إذني وترمين ريحتي بخاطرة منك؟ إني أشم عبق مصراعي الجنة. ادخليني روحك طولا وعرضا، دعيني أمد صراطي فيك وعبرك. نتصالب والكؤوس سجال والنخ ليل في العين، حين تزخفين نعومتك تجلي كم أنا عاهر فيك كم سلت وصدت على كل بصة ومضيت يداي العقيقتان على كل تلة على كل نقطة إسراء، في كل نقطة إسراء أعرج منها لطفا في الأخرى.